انا غير هبيله، حيت من نهار ماتت امي وتا حد ما بقى حن فيا. هبيله حيت با عمرو تسوق ليا من نهار جاب المرا ونساني. هبيله حيت مرت با هبلاتني بالعصا. هبيله حيت ما لقيت لا حنين لا رحيم. هبيله حيت المجتمع حكار. هبيله حيت اللي بعقله في هذا الوقت وفي هذا المجتمع وحقاني تيرجعوه هبيل. واخا مكرفسه في حالتي تا حد ما ينكر زيني اللي كان كلشي كيتمنى يتزوج بيا واحد النهار، ونهار فاتني الميمه وتكرفست عليا مرت با تا حد ما بقى عقل عليا. انا غير هبيله اللي لا حباها في الزناقي. انا غير هبيله اللي بكيت حتى ما بقيت عاقلة علاش كنت كنبكي. انا غير هبيله اللي تلاوحت في الزناقي حتى لاقاني الله بواحد المراة دخلاتني لدارها وكلاتني وشرباتني. انا غير هبيله اللي عقلها بدا يرجع ليها نهار لقات شكون يحلم فيها. انا غير هبيله اللي لقيت الخير في المراة ما كنعرفها ما والو. انا غير هبيله اللي وليت كنخدم عند المراة باش نرجع لها غير شوية من الخير اللي دارت فيا. انا غير هبيله اللي وصتها المراة على ولدها المريض باش نتهلا فيه الا طرات شي حاجة لمو. انا غير هبيله اللي قبلت تزوج بولد المراة اللي عتقاتني واخا الولد ما كيشوف ما كيتحرك. انا غير هبيله اللي تهلات في راجلها وفرحات بيه. انا غير هبيله اللي وقفت مع راجلها نهار ماتت امه. انا غير هبيله اللي نهار سمع باها ومراته بالورد اللي ولا عندي جاو يجريو وما سخاوش عليا نسد عليهم الباب. هبيله نيت حيت حليت الباب لمرت با اللي هبلاتني وتهليت فيها وعطيت لبا كلشي اللي كيتمناه. هبيله حيت نسيت كلشي اللي داز عليا. هبيله وقلبي كبير. كاع اللي قلبو حنين وكيدير الخير كيقولوا عليه هبيل في هذا الزمان، واخا دير اللي درتي كتبقى هبيل عندهم. وغير خليني هبيله، المهم هبيله وقاده. ما عرفت شنو العيب تعامل مع الناس مزيان وتعطي شوية ديال الحب والسعادة للاخرين، وتفكر راه كاينين شي ناس باغين غير جرعة من الامل. راه كاينين بزاف ديال الناس كيحسوا بالدنيا كحلة في عينيهم وباغيين غير لحظة تسمعهم وتهضر معاهم، باغين غير شكون اللي يفهمهم. اش غادي نخسروا الا وقفنا مع بعضياتنا؟ راه لا مال دايم ولا عمر دايم. دير المزيان ولوحهم من موراك، غادي يجي واحد النهار اللي يرجع ليك.